هذه بوابتكم للذكاء. أتكلم على ذكاء يخلي نفس التلفزيون يكلم الغسالة، والغسالة تكلم الثلاجة، والثلاجة تكلم نفس المنظومة الذكية المرتبطة بنظام اسمه ThinQ من LG. هذا النظام يخلي لكم مستوى الذكاء جدا مرتفع في بيتكم الذكي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. ونعم، ذكاء جدا كبير يكون موجود في منظومة تم استحداثها عشان تربط الأجهزة المنزلية ببعض. أكلمكم عن المكيف، الشاشة، فلتر الهواء، غسالة الصحون، وأيضا غسالة الملابس وغيرها من الأجهزة اللي كل ما لها كمنظومة قاعدة تزيد. أضيف إلى ذلك كامل منظومة الأجهزة اللي تعمل بنظام IoT المتوافق، حيصيروا كلهم موجودين عندكم في ThinQ من خلاله أدير الأجهزة اللي موجودة عندي في المنزل، في مكتبي، وحتى اللي موجودة هنا في معرض LG. الإدارة تشمل تشغيل وإغلاق الأجهزة، وأيضا التحكم بدرجات الحرارة، التحكم بالأنماط، وأيضا إدارة كثير من الأمور المرتبطة بكل نوع من أنواع الأجهزة حسب الإمكانيات اللي فيه، من خلال الجوال أو من خلال الشاشة الذكية. شاشات LG فيها أيضا لوحة تحكم تمكنكم من إدارة المنظومة حقت ThinQ بشكل جدا كامل ومن الريموت. طول ما عندكم واي فاي يمديكم تربطوا الأجهزة مع بعض كلهم على نفس الواي فاي. ابحثوا عن شعار سمارت ThinQ، ومن خلال التطبيق يمديكم تضيفوا الأجهزة مع بعض من خلال رمز QR أو البحث عن الجهاز من كتالوج الأجهزة الكثيرة اللي موجودة في نفس التطبيق، وبالتالي يمديكم تربطوا هالأجهزة بالواي فاي ومن ثم تضيفوها على منظومة ThinQ. حطوا الروتين اللي بخاطركم، ضبطوا الاعدادات زي ما انتم تحبوا، ضبطوا منزلكم عشان يرحب فيكم. قبل ما توصلوا لبيتكم ضبطوا درجة الحرارة، وانتم بعيدين عن المنزل حتى لو انتم على طريق سفر، من التطبيق يمديكم تسكروا الأجهزة وتتأكدوا انها مغلقة. يجيكم تنبيهات باللغة العربية على الشاشة وأيضا على الجوال. يجيكم هذه التنبيهات عشان توضح لكم ان الغسالة انتهت من الصحون، او الملابس تمت دورتها في غسالة الملابس، او ايضا باب الثلاجة مفتوح. وهذه الحركة أولادي شوي يستفزوني فيها، يحاولوا ياخذوا انتباهي في الموضوع. المنظومة تعطي ذكاء جدا رهيب، وأكيد المنظومة على التطبيق رايقة، بس أروق من كذا لما تشوفوها على شاشة كبيرة. شاشات LG الداعمة للThinQ والتقنية نفسها تعطيكم لوحة تحكم كاملة. هذه اللوحة حقت التحكم من خلالها تشوفوا حالة الأجهزة والأنماط اللي هي فيها، وتضيفوا وتعدلوا وتسووا كل اللي بخاطركم على هالبيت الذكي. وأيضا يجيكم تنبيهات في بعض الأحيان. على سبيل المثال، خلصت نفس الدورة حقت الغسيل اللي موجودة في غسالة الصحون أو غسالة الملابس، يجيكم تنبيه على الشاشة، وبكذا تعرفوا أنكم تديروا أموركم بشكل جدا رائق. LG ThinQ يعطيكم Smart Diagnosis، التحليل الذكي. هالتحليل هذا يمكنكم من معرفة خصائص وأشياء إضافية موجودة في الأجهزة وحالتها، متى توصل عندكم دائرة نفس الصيانة، متى توصلوا للحاجة لتنظيف الفلتر، وأيضا وش الوضع الأساسي اللي من خلاله يمديكم تكلموا نفس الصيانة. يعني معليش، مع وجود هذا التطبيق صار الحاجة لطلب الصيانة أمر جدا نادر، وما هو زي الأمر المعتاد في الأجهزة اللي ما فيها ThinQ. وكل واحد أصلا من أجهزة LG فيها تقنيات ذكية بحد ذاتها. فعلى سبيل المثال، الثلاجة لو نقرتوا الباب نقرتين بتشتغل لكم الإضاءة، ومن خلال الباب الذكي هذا بتعرفوا الشيء اللي انتم تبوه موجود أو لا، يعني واحد أخذه بالبيت بدون ما تدروا. والمهم أيضا كمان من الباب الصغير هذا يمديكم توصلوا بسرعة لنفس الدرج حق المشروبات، وبالتالي ما تهدروا حرارة بشكل كبير بفتح الباب الضخم حق نفس الثلاجة. في الغسالة، أنماط الغسيل بوجباتها الصغيرة أو الكبيرة يمديكم تشوفوها بشكل جدا كامل من خلال LG ThinQ. أيضا غسالة الصحون يمديكم تعرفوا نمطها ووضعها. وعلى فكرة ترى الغسالة من أحد الأشياء الذكية اللي موجودة فيها مسألة فتح الباب تلقائيا أول ما تخلص من نفس غسيل الصحون. ليش يصير هذا الموضوع؟ عشان البخار يطلع وما يصير في عندكم ندى أو تقطير على كل الأمور اللي تم غسلها في داخل الغسالة. أيضا منقي الهواء يمديكم تعرفوا وضعه، نمطه. السمارت دايجنوستس يقول لكم وضع الفلتر وحالة الفلتر نفسه، هل تحتاج تضبطوها ولا لا. هنا تنبيه جدا مهم، الفلاتر لما تجي تضبطوها على أجهزة LG لا ترجعوا لمسألة أنكم تغسلوها بالموية أبدا أبدا، مجرد كنيسها بنفس مكنسة كهربائية. هذا الأمر الصحيح اللي حتى في أدلة الإرشاد والاستخدام مذكور أنكم تتمموها. منظومة ThinQ كل ما لها قاعدة تكبر، والأجهزة اللي تدعم هالمنظومة قاعدة تصير كثيرة، سواء من LG أو من الشركاء. فهنا نعرف أنه الذكاء اللي موجود، خلصت الوجبة، الذكاء اللي موجود شيء جدا ممتاز ورايق، وحيفيدكم ويساندكم زي ما قاعد يساندني تقريبا من عام 2019 2020، والمنظومة عندي صارت نوعا ما كبيرة. أكيد قولوا لي وش بدولكم الأجهزة اللي تدعم هذه المنظومة. ونهاية كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، أشوفكم على خير.